الست اللي قالت إن جايزة مدفع رمضان من محمد رمضان اتسرقت منها الست نعيمة، اللي محمد رمضان قابلها وادالها ال100,000 جنيه، وقالت إن هي ال100,000 جنيه اتسرقت منها وما بقاش منها غير 40,000 جنيه. الست دي طلعت بتحور. تعال أقول لك إيه اللي حصل. محمد رمضان في البرنامج بتاعه مدفع رمضان قابل طبعا الست الكبيرة اللي اسمها نعيمة دي، وقعدوا يعيطوا هما الاتنين، وفي الآخر محمد رمضان كسبها 100,000 جنيه. طلعت الست نعيمة وقالت إن هي لما وصلت بيتها ناس اعتدوا عليها وخدوا منها الفلوس وما بقاش معاها غير 40,000 جنيه، وإن هي جابت أجهزة مستعملة، تلاجة، غسالة، الكلام ده كله. في الاخر الست طلعت بتكذب وطلعت بتحور، والشرطة سمعوا اقوالها، خدوها وسمعوا اقوالها ولقوا ان كلامها كله متضارب، وان هي بتعمل كده عشان تكسب تعاطف الناس، والناس يتبرعوا لها اكتر واكتر عشان هي عندها ديون. طبعا انا مش عارف ليه الست بتعمل كده، ولكن حركة مش حلوة خالص. معظم الناس فعلا تعاطفوا مع الست ديت، والعياط اللي عيطته خلت محمد رمضان نفسه بيعيط، وطلع كل ده تمثيل وحوارات. موقف مش حلو، ولكن الشرطة قدرت ان هي تكشف لنا الحقيقة وان الست ديت بتحور. انتوا بقى قولوا لي في كومنتات، اتعاطفتوا مع الست نعيمة ولا لأ؟ ومتابعين مدفع رمضان ولا لأ؟ قولوا لي في كومنتات.